السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ اليوم شفت واحد الفيديو ديال واحد المتجر ولا مهم وبقى فيا الحال، والله العظيم. شفت هذاك الديكور بقى فيا الحال. كنقول زعما مع راسي زعما هذاك شنو هو السبب اللي خلى هذاك الشيء يتيح كامل؟ انت خويا الله يعوضك، هذاك الشيء اللي غادي نتمنى لكم، نتمنى لك، حيت هذاك الشيء كان في المكتاب وكان في القدر بالله غادي يتيح هذاك الشيء، واخا يعوض الله. وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم. كلشي ديال الله، هذاك الشيء راه كتاب له. ولكن السبب اللي بان لي انا كي شفت هذاك الفيديو كيبان لي من التاجيرات، يمكن هذاك الشيء منين لصقهم في الحيط مع الثقل بزاف، وهذاك الشيء راه تبارك الله ما شاء الله، مع هذاك الثقل طاح هذاك الشيء كامل. المهم اخوتي، حتى نتوما شفت هذا الفيديو بغيت نشر معكم حتى نتوما تشوفوا هذا الشيء وتقولوا لي اش من السبب اللي خلى هذاك التشجيرات اللي طاحوا هذاك الشيء. هذاك الشيء اللي بان لي انا، والله اعلم. المهم تفرج وعرفوا شنو كاين، تبعوني. الفيديو راكم شفتوا هذاك الفيديو، هذاك الشيء اللي قال لي العقل ديالي بان لي مع السلعة عامرة في هذيك السنتيريه ومع الخدمة يمكن مغشوشه شي شوية مع هذيك السلعة، وتجبد من هذاك الحيط وطاح هذاك الشيء كامل. هادشي اللي بان لي انا والله اعلم. مهم اخويا يعوضك الله في هذاك الشيء. هذاك الفيديو منين شفتو والله بقى فيا الحال، قلت له شوف تبارك الله زعما واحد تستيفا واحد المحل ما اجمل، ولكن سبحان الله طاح في الدقيق ما في ثانية تشت. سبحان الله ربي العالمين، ملي كاين شي حاجة الا قدرها عليك راه قدرها وما عندك فين تهرب. المهم اخويا الله يعوضك. المهم اخوتي هذاك الشيء شفت هذاك الفيديو بقى فيا الحال ونشرت معكم. السلام عليكم، تهلاو.